ديالي الهلالي زكريا، فرنسي مغربي. جيت استثمرت هنا في البلاد ديالي في واحد المركب سياحي بالنواحي ديال مراكش، بالضبط بجامعة ولاد حسون. وكنت تفاجأت هذه تقريبا واحد السنة، يعني في شهر أبريل ديال السنة الماضية، هجموا عليا شي ناس جايين بدوك الشفرات كيقولوا أسلحة بيضاء، وكانوا جراو على الخدامة ديالي. ومشيت باش نحط بلانت عند الدرك الملكي. قال لي راه المشكل عندك، خاصك تطلع للمحكمة. طلعت المحكمة بذاك الوقت، في ديك العشية بالضبط، كانت تقريبا 4:30، يعني كانت الوقت ديال لا بيرمانونس. مشيت شت داك الاستاذ نائب وكيل الملك اللي كان في لا بيرمانونس، والاستاذ الحسين تيغياس. قال لي خاصك دير واحد الشكاية. فعلا رجعت لغد لي درت الشكاية، ولكن بالسلامة داك الشيء اللي كان دار هو اللي طلب من الضابط القضائي اللي هما الدرك ديال ولاد حسون، طلب منهم انكيت، يعني طلب منهم من انكيت اللي هي بحد ذاتها سمحت لهذوك الناس باش يتكربسوا على المحل ديالي وجراو لي على الخدامه، وقتلوا لي دوك الحيوانات اللي كنت نشتغل بهم في الميدان السياحي والميدان السينمائي كذلك، من جمال وخيول وحيوانات ترفيهيه بالنسبه اللي كانت يحتاجوا لنا العمل ديالنا. وهذوك الدراجات رباعيات العجلات وشاحنات وكل ما يتطلب مركب سياحي، يعني بداك الشيء اللي فيه. حيث الحمد لله كنا عاطين واحد صوره مزيانه للبلاد، وكنا تكميليين بالنسبه للترفيه للسواح الاجانب وغير الاجانب. هنا بمدينه مراكش كنا نتعاملوا مع شركه مرمره، يعني كان كل الزبناء ديال المرمره تيجيو تيركبوا عندنا الجمال وعلى الخيول وعلى ليكواد، على الدراجات رباعيات العجلات. وملي هجموا علينا دوك الناس حبسوا علينا محلنا دو فورس. ديك الساعات ملي التجأت للدرك قال لي خاصك تطلع تشوف الوكيل اللي هو اللي غادي يقرر في هذا. لسوء حظي الوكيل عطى تعليمات ديال لونكيت، يعني ديال البحث، كنت نقولوا بحث، ولكن داك البحث ما كانش صالحي، هو اللي خلى دوك الناس باش هجموا عليا وتكرسوا على محلي لحد الساعه ما جا الحاج ديالي على حوايجي. ولكن ولو نقول لكم كاع هكا شفويا، ما غاديش نقول تعرفوا اشطرا في ذاك المركب السياحي اللي تقريبا واحد الخدمه ديال 30 سنه في الانتاج السينمائي وفي السياحه، وكل مشى لي هكا بحال. ودابا تنتسنى سيدي ربي يدير لي يشتوي لي الخير، والناس المسؤولين لا شافوا هاد سميتو. بالنسبه للملف ديالي هو رقم 2072 على 2602/2016، وعندنا جلسه في هاد الاثنين الجاي 27/3/2017. هذه اول جلسه اللي غتكون في محكمه الاستئناف. نتمنى في محكمه الاستئناف تنصفني، لان في الحكم الابتدائي هما بالنسبه للسرقه اللي تسرق لي حوايجي وتكربسوا عليا برؤوهم، بالنسبه شو يقولوا التعويضات عطاوني 30,000 درهم، وهذا لا يعقل بان مركب سياحي ضخم تقريبا كيقول لكم 30 سنه ديال الخدمه، يعني فلوس كثيره فايته. على الاقل كانت عندنا واحد 48 كواد، كل كواد تيدير 54,000 درهم. خيول كانت خيول دائعه الصيت، يمكن راكم شفتوها كلكم في المسلسلات العربيه والمسلسلات العالميه، وتتسوى اثمنه كثيره وتقتلات تكربسوا عليها، وداروا واحد لوبيات مع شي جمعيات سواديزون جمعيات حقوقيه للحيوان، قال لك انا تكربس على دوك الخيول وهذا، ولكن داكشي ما كان منه والو.
وهما اللي داروا هذا الشيء باش يخرجوا ديك الحيوانات وياخذوا لي الارض ديالي اللي دابا لحد الساعه مازال حاجزينها ومازال داخلين فيها لحد الساعه. وتنطلب من الناس المسؤولين اللي غادي يشوفوني سواء كبار ولا صغار، وتنطلب من جلاله الملك ينصفني، راه مازال انا مظلوم لحد الساعه، انا مازال مظلوم، مازال حقي ما تعطى لي، وعوضوني في الحكم الابتدائي اللي هو امامي، عوضوني 30,000 درهم. 30,000 درهم ديالاش؟ المقارنه من الاستثمار اللي درت، وهذا الاستثمار كي قلت لكم تقريبا فايته واحد 800 ولا 900 مليون، وعوضوني 30,000 درهم ديالاش؟ بين النهار ديالاش؟ ولحد الساعه مازال صور، حيت لاحوا لي حوايجي برا، الشاحنه ما لاحوها، وانا حاليا ما تنوصلش المحل ديالي، الشاحنه هي هرسوا لها الجهاز، سرقوها، وكاين بعد الشاحنات لداخل. المهم هما صور كلهم تيجيو، هادو راه كاينين في الملف. وهاد الناس اللي داروا الفوضى هما مازال المسائل ديالي اللي كانت لداخل كلها سرقوها وشووها، ولحد الساعه انا مازال تنتسنى سيدي ربي ياخذ وسيدنا يشوف في هاد الملف وينصفني.